السلام عليكم. اليوم نكمل لكم الفيديو السابق ديال DPF EGR Disactivate EGR. الان يا اخواني بعد ما قرينا الكالكولاتور الموتور ديالنا، يعني السورسور ديال الكالكولاتور الموتور اللي هو هذا، دائما نحاولوا نفحصوا يعني شحال الحجم ديالو. الفايل ديال هذا ما تيتعداش جوج ميجا بايت، يعني هذا هو الحجم ديال الفايل ديال الكالكولاتور. ديما نقوموا بواحد النسخ هاد النسخه هذه باش تبقى لنا واحد النسخه احتياطيه، يعني في حاله ما طرا مشاكل تكون عندنا واحد النسخه احتياطيه. اوكي، نخليوها مثلا هنايا مؤقتا. هاي عندنا الدوبل ديالنا يعني. الان غنفتحوا البرنامج ديال اللي عن طريقه كان يعني نقوم بازاله او بعزل الاجيال. هو هذا فولتا سنسور، هذا هو البرنامج. والان غادي ندير اوبن هنايا، فايل اوبن. من بعد غادي نمشيو للفايل ديالنا اللي بغينا نديرو يعني الفايل اللي خصنا نقومو بالتغيير يعني ديال الاجيال فيه، اللي هو هذا فورت فايل اوري. نقولو اوبن. من بعد كنجيو كنسيليكسيوني اولا كنختارو الكالكولاتور ديالنا ديال هاد السيارة هادي. في الحالة ديالنا فورت هذا فورت روك راكب فوق فورد مازدا هي هادي. من بعد اجيال بوش، هاد البوش اديت 16 هي الكالكولاتور ديالنا. كنقولو ديكود فايل. من بعد هنا تيقول لي فين بغيتي يعني تحتفظ بهذا الفايل هذا، فنقول نخليه هنا مع الفايل وندير فورد، ندير له فورد اجيال بلوك، يعني اجيال بلوك. ما نديروش بايخن، يعني هذه يعني انه حفظ معا. كنشوف هنا هو تيقوم بعمل التغيير على الفايل اللي عطيناه اللي هو هذا. غنتظروا حين ان ينتهي من هذه العمليه هذه. Está bueno, stiamo registrando. من بعد هو انا قال لي saving file into، المهم قال لي بان راه تم بالاحتفاظ بهذا الفايل هذا فورد اجير بلوك. وانا قال لي بلا راه فينيش، يعني انتهى من هذه العمليه. حاليا جينا فورد غادي نلقاو بلا حطينا هنايا يعني داك الفايل اللي قام بالتغيير فيه، يعني الاجير بلوكا. يعني الحجم ديال الفايل اوريجينال ناقص يكون واحد التغيير، يعني 2 ميجا بايت 2 ميجا بايت. وفي الفايل اوريجينال تلقاو كذلك 2 ميجا بايت 2 ميجا بايت، يعني نفس الحجم. الان غادي نمشيو وغادي نقوم بكتابة هذا الفايل هذا في الكالكولاتور الموتور ديالنا. للاسف يا اخواني كنت ظنيت ان الكون الحاسوب يعني هذا اللي كيسجل، البرنامج اللي كيسجل يعني شاشة الحاسوب كان يسجل، ولكنه لم يسجل شيء بالنسبة لهذه الفقرة ديال كتابة السوفتوير. لكن نحاول نوريكم يعني هنايا هي طريقة سهلة. من بعد هنا في الأول كما لاحظتوا في الفقرة الأولى قراءة درنا ريدينغ وقرينا السوفتوير. لكن الآن بعد تعديل السوفتوير ديال الحاسوب المحرك، كنجيو وكنديرو ورايتينغ، يعني وريتينغ يعني كتابة السوفتوير. كنضغطو على هذه كنجيو كنديرو سيليكت اللي هي هذه. من بعد فاش كنديرو سيليكت كيخرج لنا واحد الخانة او واحد النافذة مثل هذه، تيقول لنا اختاروا شنو هو الفايل
اللي بغيتو يعني تكتبو في الكالكولاتور موتور. فتنقولوا الفايل ديال هذا فورد جير بلوك، يعني الفايل اللي تم تعديله، وكنضغطوا على يعني الى الامام داكشي اللي كيطلب منا كنتبعو، يعني المراحل اللي كيطلب منا البرنامج ديال كيس فيتسفاي. كما قلت لكم في اول فيديو دائما يعني خذوا يعني بالكم من الباتري ليفل، وخاصة في فقرة الكتابة، لأن فقرة الكتابة جد مهمة. هنا فين كيطراو أكثر المشاكل. إلا كانت البطارية ضعيفة، إلا نزلت البطارية قد يطرا لكم مشكل في الكالكولاتور. لهذا دائما حاولوا توضعوا بطارية يعني جيدة، أو لا تقوموا يعني بربط السيارة بكابلات أو بوستر يعني إضافي، باش تكون عندكم واحد الباتري ليفل مزيان. وهذا هو الفيديو ديالنا يا اخواني، نتمنى تكونوا استفدتوا. الا كانت عندكم اسئله او اقتراحات فما عليكم الا تكتبوها في التعليقات، ولا فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.